كنجرها في لا بارتي دو بروغراماسيون. يعني شفنا الجهه ديال لي باليت ولا ديال لي بلوك دو بروغراماسيون. هنايا فين كنحط هادوك لي بلوك دو بروغراماسيون، هي هنا فين عندي هذاك لو بروغرام. بحال ملي الناس اللي خدامين بالاو في 3 ولا بالاردوينو، هذا كيتسمى لي دي. يعني هنا فين كندير لو بروغرام. الا مشيت للاو في 3 ولا الويدو، عندي واحد لومبلاسمون فين كندير لو كود ديالي. بالنسبه لسكراتش، هنايا فين عندي الحق نحط لو بروغرام. فوالا، هاو مشينا للاو في 3. بغيت نحل ان بروغرام اد بروجيكت. هنا فين عندي الحق نحط لي بلوك ديالي. هاو فوالا، هاد البلاصه الوحيده اللي عندي الحق نحط فيها لو كود ديالي. بحال سكراتش هي، هادي هي لا بارتي ديال لو كود. هنا فين كنحط لو كود ديالي. مثلا نقولوا افونسي ليا ب 15 secondes ولا ب 20 fois ولا 30 fois. Ensuite نقول له دير ليا اون روتاسيون ديال 90 degrés في هاد لو سونس هذا. il faut faire attention les sens fermes. حنايا قرينا واحد لا بارتي ديال l'algorithmique. ce qui fait un algorithme est une suite d'actions. يعني لاكسيون الاولانيه تبعها لاكسيون الثانيه. لوجيكمون خاصني نلاقي لاكسيون هذه مع لاكسيون اللي فوقها. اون فوا نقربها لها كتليا ليا بوحدها. يعني هنايا هاد اللوتان ديالي غادي افونسي ليا ب 30 فوا، غادي يدير ليا اون روتاسيون دو 90 دوغري. بغيت نخدم دابا نتيستي نسيمولي في لاسين ديالي، ما يمكنليش. علاش ما عنديش هنايا باش نديماري؟ ما يمكنليش، ما غاديش يزيد. علاش؟ خاصني ضروري نمشي للايفينمون. يعني عندي موفمون هنايا، عندي ايفينمون. ايفينمون يعني وقتاش غادي يبدا لي هذاك لو بروغرام. يعني وقتاش غادي يبدا لي هذاك لو بروغرام. نعطيكم اكزومبل. ملي كنكونوا لاعبين مثال الى خدينا غير PES 2015 PES 2017. Quand tu cliques sur le bouton X, qui passe, il fait un pass. وكاين وقتاش بدا هذاك ليفينمون، وقتاش باسا هذاك لو بالون. حتى كليكينا على اكس هنايا. ها وقتاش مثال كون جو كليك سور هاد لو درابو فير، يعني ملي نكليك على هذا يدير لي لاكسيون، ولا عندي الحق كون جو كليك سور ان اسباس ولا شي لاتر ولا شي فلاش ولا اللي بغيت انايا. يعني كنعزل باش نبروغرامي اللي بغيت، ولا يمكن ليا حتى نكليك على اللوتان براسو الا كان عندي تاكتيل. اون فوا نكليك على اللوتان هنايا عادي يدير لي لاكسيون. حنا ناخذ اكزومبل كون اون كليك سور لو درابو فير. دابا حنا قلنا له ملي تكليكي على الدرابو فير غادي افونسي ليا 30 فوا. ensuite غادي يدير اون روتاسيون دو 90 degrés. فوالا. اوك افونسا دار روتاسيون، نعاودها مره واحده اخرى. افونسا دار روتاسيون، نعاودها مره واحده اخرى. افونسا روتاسيون. فوالا. يعني هنايا شفتو انه دار لي افونسا ودار اون روتاسيون. دابا بغيت نقول له ماشي بالدرابو فير، تنكليكي على فلاش دغوات مثلا. اوكي ان اسباس ولا خلا اسباس ولا ندير فلاش دغوات. الا درت على الدرابو فير ما يوقع له والو. علاش؟ خاصني تنكليكي على الفلاش دغوات. هاي انا كليك عليها 1 2 3 4. دابا بغيت نقول له ملي كليكي على اسباس. دابا بغيت نقول له ملي كليكي على اسباس
هاد لوبان هذا يرسم لي كاري ويدير لي ان با دو 50 fois افونسي ديال 50 fois لوجيكمون نمشي الموفمون شو اللي عنده علاقه مع لي موفمون غندير له عاوتاني كاري يعني خاصو يمشي ويدور ويمشي ويدور ويمشي ويدور ويمشي ويدور كيفاه غادي يديرها ليا 4 fois نجي افونسي ندير له هنايا 50 نجي عاوتاني ندير له روتاسيون في لو ميم سونس ندير له 90 دوغري يعني هنايا الا مشيت غير في هذا البروغرام هذا غادي يمشي وغادي يتورني يدير روتاسيون غادي يمشي ويتورني هادشي اللي قلت لحد الان كيفاه خاص ندير هادشي نعاودو 4 فوا ندير يتورني هنايا فوالا 50 فوا 90 افونسي عاوتاني ب 50 هنايا روتاسيون de 80 à condition, il faut faire attention au sens de rotation. Michel, d'abord, il est un peu testé. Voilà. هو راه كيمشي وكيدور ولكن il est très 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 rapide. باش يمكن ليا نشوف هاد لي زاكسيون كاملين شنو خاصني ندير خاصني اجوتي واحد ديلاي ولا ان ديلاي ما بين كل اكسيون و اكسيون باش نقدر نشوفها باش ناجوتي هاد لي ديلاي هذا كنمشي كونترول غندير اتوند نشوف 1 سكوند هنا اتوند 1 سكوند هنايا اتوند 1 سكوند اتوند 1 سكوند فوالا يعني هاد لي بلوك دو كونترول هما اللي عندهم علاقه مع لو كونترول ديال لو بروغرام دابا نبدا نكليكي على اسباس وإلا لاحظتوا أنه دار لو بروغرام il a avancé de 50 il a attendu il a tourné il a fait une rotation il a avancé voilà ce qui fait كنشوف ستيب باي ستيب ولا ايتاب باغ ايتاب هاد الالغوريثم ديالو هنا إلا لاحظنا أنه هنا في لو بروغرام عندنا افونسي اتوندر tourner attendre avancer attendre كنلاحظوا أنهم هاد 4 ديال لي بلوك كيتعاودوا لي كومبيان دو فوا 1 2 3 et 4 في لا بروغراماسيون عندي واحد الحاجه نسميوها لي بوكل وديجا شفناهم هاد لي بوكل هادو بلاصه نبقى نعاود لي بروغرام نكتبو بزاف د المرات يسوفي نحطهم وسط ان بلوك دو ريبيتيسيون ولا في البوكل ونكتب لو نومبر دو فوا اللي تعاود لي وغادي يتعاود هاد لو بروغرام هذا حنا نتيستيو فين غادي نلقاو هاد البوكل كنجي ندير كونترول حيت قلنا كونترول هي اللي عندها علاقه مع لو بروغرام كنجي نريبيتي combien de fois ندير 4 fois وندير وسط منها هاد لو بروغرام هذا مي ميمكنش لي نخدمو هكا خاصني ضروري ندير واحد ليفينمون وقتاش يبدا لي لو بروغرام كيف هنايا كون جو كليك سور اسباس غادي يعاود لي 4 ديال المرات وافونسي ليا 50 فوا 50 فوا غيتسنى لي 1 سكوند غادي يدور لي 90 دوغري عاوتاني غادي يتسنى وغادي افونسي مي نو ماشي هادي اوكي ديك بلوك دابا ملي نكليكي على اسباس شنو غادي يوقع فوالا يعني هنا لو بروغرام واضح عندي الا جيت نشوف هنايا شنو هما لي بلوك ولا لي باليت لي مهمين عندي ايفينمون كونترول موفمون عاد نشوفوا الاوبيراتور حتى هي عندها مهمه بزاف دابا نمشيو لابارونس هاد ابارونس بغيت اون فوا افونسي ليا ب 50 فوا بغيتو يكتب لي هنايا في لاستيم يخرج ليا صليب ولا ايكول حسنيه
غادي تبقى لي durant 2 secondes نارشيفيوها changer sur l'époque غيكمل لي البروغرام هاد الساعة ملي فيما يدير يافونسي ليا غادي يطابي ليا يدير ايكول حسنية ولا بغيت نبدل الكوستيوم لي كوستيوم هما هادو اسكو سي اون فوا جو كليك على ليفينمون هذا تشكل لي لا فورم ديال لوسان ندير كوستيوم ثاني نحيد له رجليه ولا نبدل نيت في ليماج ديال لوسان كنلعب كيما بغيت في لو بروغرام ديالي ولا في لو جو كيما يمكن لي ندير الصوت يعني اون فوا يدير شي اكسيون تجاوب فيه صحيح يقولك فيليسيتاسيون ولا يدير اللي بغا يمكن جوي لو سون فوالا هنايا ملي يقول لك والحسنية يقرا هاد الصون ديالو هو كيما يمكننا نبدلو لي صون نكليكي على الصون هنايا الفوق ونأجوتي صون اللي بغيت يعني كيما نقدر نزيدو من لورديناتور ديالي امبورتي لو صون دوبي ان فيشي نشوف لي زيكستونسيون اللي كيقدر يخدم بيهم فوالا هما هادو فوالا معنديش اكستونسيون لي ام بي 3 يخدمو ليكم تقدر تاجوتي ام بي 3 ويخدم لك هنايا مزيان كيما يمكنلكش اونجستري نتايا الصون من هنايا وهو اللي غادي يقول ملي غادي تحطو تحط لو بلوك هنايا في البروغرام نديرو ان تيست اسباس فوالا هاو لو بروغرام فوالا كيف ما يمكن لي كاين واحد لو ستيلو الا كليكت على ستيلو هنايا بغيتو انا يرسم لي دابا ستيلو كيرسم هنا ستيلو بغيتو يرسم لي كاري كيفاش يرسم لي كاري كيف هو كيدير لا فورم ديال كاري اول حاجه خاصني ندير لو ستيلو اون بوزيسيون d'écriture فين خاصني نديرها غادي نديرها مثال هنا après le lancement يبدا le stylo en position d'écriture ensuite يبدا يرسم لي هنايا اللي بغيت نديرو exemple اوكي حطينا لو بلوك ديال le stylo en position d'écriture une fois يوصل لهنايا la fin يرelever le stylo exemple فوالا الا بغيت نبدل لا كولور يكفي ندير هنايا mettre le stylo à la couleur نبرك على هاد لا كولور هادي نكليك عليها ونمشي نسيليكسيوني شي كولور مثال البلو سيل اوكي يلا لاحظتو كيتبدلو لي كولور كيما كنختار شي كولور كتبدل ندير الفيغ هنا لو روج نديرو لو روج فوالا نجي بهاد الليسان هنايا وندير لي كاري واحد اخر كليك على اسباس كيف يمكن لي نبدل لانتونسيتي ديال لو ستيلو يعني ندير ميتر لانتونسيتي ستيلو هنايا نبدل لا كولور نزيد شي كولور اوكي ندير بلو سيل نجيبها هنا ونديرها اورانج نديرها 86 ولا 68 l'intensité ديالها فوالا دابا بغيت نشوف نحيد هاد انستغرام ميبقاش يتسنى لي بزاف نشوف البروغرام رابيدمون
إلا بغيت نسوبريمي un clic sur le bouton droit, je clique sur supprimer. Ok, نرجع للكود ديالي دابا بديتو اون فوا يسالي يمسح ليا كاع هاد لاسين هادي ندير افاكسي نزيدو ندير افاكسي اوكي quand je clique sur efface فوالا يعني اي حاجه بغيت نتحكم فيها في الجو ديالي ولا في البروغرام ديالي كنقدر نديرها كاين عاوتاني ديال دوني اللي ما غاديش تستعملوها كاريمون قليل نستعملها pour la création des variables des listes وكاين عاوتاني لي كابتور هنايا هاد لي كابتور غنوريكم بالضبط فين غنستعملوهم بزاف خاصة ملي نكونو خدامين بحال مع شي انترفاس هارد ماتيريال وحدة اخرى بحال البيكو بورد بحال ديال الويدو ولا اون فوا داك اللوتان يقيس شي كولور ولا هذاك لوتان كيوصل لشي بوزيسيون ديال في لاسين اكس ايكغيك يعني ولا التكليكه ديال شي بوطون واحد اخر شنو غادي يوقع حتى هو كيما كاين هاد لي كابتور كاين لي زوبيراتور هاد لي زوبيراتور مهمين بزاف يعني هنايا اي حاجه عندها علاقه مع لي مات كتلقاها في لي زوبيراتور ديت لاديسيون مثال ندخل ان شيف وندير لاديسيون مع نوتر شيف غادي نديرها هنايا مثال ولكن وقتاش خاص تكون عندي هنايا كونترول مثال كيف كونترول فوالا فيها لي بوك فيها لي كونديسيون مثال if هادي مع هادي اوكي on va ajouter s'il y a de la couleur étouffée ferai l'addition de هادي هادي اوكي ونديرو l'arrondi مثال فوالا بغينا مثلا نديرو l'arrondi ديال 5.6 مع l'arrondi ديال مع 1.2 كيف هنا كياخد لي l'arrondi ديالهم يعني اي حاجه بغيت نخدمها في لي ماتيماتيك خاصني نجي لهاد لابارتي ديال لي زوبيراتور مثلا الا كانت انا اللوتان ديالي كان في ان ابسيس في لابسيس اكس الا كان انفيريور لشي 240 ولا يعني قبل ما يوصل لهاد لابارتي هادي شنو غادي يدير هنا تيبقى لو شوا ديال لو ديفلوبور يتحكم بكاع داك لي بلوك كيما بغا هو كيف ما كاينين دي بلوك ديال اجوتي دي بلوك اجوتي اون اكستنسيون كيف ما كاينين دي كارت ديجا ادابتي للسكراتش بحال بيكو بورد راه كاينه في لو كلوب ديال لا روبوتيك ولا في لو كور ديال لا روبوتيك كاينه البيكو بورد الا بغيتو تستعملوها حتى هي يمكن لكم تستعملوها كاين الويدو هنا كاملين خدمتو الويدو 1.0 كاين الويدو 2.0 كيف يمكن لكم ديروا ان ميلونج ديال هاد لي زيكستونسيون اللي كاينين في البيبليوتيك ديال سكراتش مع لا بروغراماسيون ديالكم كيما تقدر مثال اون فوا هذا ان كابتور ديال الانفراروج ولا ان كابتور دو كولور يشوف لك شي كولور ها هي لاكسيون اللي دار كيف هنايا دخلت شي صوت مع الهارد كيف دخلت شي لوجيسيال مع لا بارتي ماتيريال جو بونس شفنا اون غرو هاد لي بلوك هادو كيما قلنا هادو البيرسوناج دي لوتان هنايا ديال الباك جراوند ديالي ولا في اللي في لاغيير بلون هادي هي لاسين اللي كنشوف منها داكشي اللي كان بروغرامي هادو لي باليت كاين باليت قلنا ديال الموفمون لي زابارونس ستيلو كابتور حنا شفنا كاع هاد لي باليت دغيا دغيا مي شفنا كل حاجه علاش كتصلاح شفنا لي كوستيم الا بغيت نبدل الكوستيم الرسم اللي بغيت ناجوتي شي لوتان واحد اخر comme si je vais changer le costume هذا اللي لابس ولا اللوتان اوكي جو فيرمي اوكي كيما نبدل الصوت كيما نخلي هنايا نرجع لهاد لي بوين اللي شفنا قبيله انا غادي ناجوتي واحد اللوتان ناجوتي هاد اللوتان هذا اوكي ندير اوكي ندير اوكي هاد اللوتان اون فوا كان اجوتيه كنلقى داك لو بلوك دو بروغراماسيون خاوي
علاش؟ حيت انا بروغراميت لوتان الاولاني. هادشي علاش قلت لكم قبيله، اون فوا زعما ملي كدير لاسين ديالك كتهز لوتان تو كليك سور لو لوتان، كدوز تبروغرامي هذاك اللوتان. الا درتي لوتان واحد اخر غتلقى ما عنده والو، ما مبروغراميش. كيفاه خاصك تبروغرامي لوتان با لوتان. دابا لا رجعنا لهادوك لي كور اللي اون لين اللي باش تاخدو منهم دي سيرتيفيكا. هنا كتفرج في لو كور ديالك، راه بحال هكا في 43 مينوت، كتشوف فيه البازيك ديالو. اونسويت كدوز لوطو ايفالواسيون. فوالا هنا ابخي ما تقرا دوز لوطو ايفالواسيون. برونون ليكزومبل ديال نجاوبو على هاد شي دو كيسيون اللي باش نشوفو واش فهمنا لو برانسيپ، فهمنا كيفاش نبوزيو ولا لا. كومون ابيل-t-on لو بيرسوناج دو سكراتش؟ قلنا هاد لي بيرسوناج دو سكراتش اللي شفناهم هنايا سميتهم دي لوتان، يعني on va cocher lutin. Dans quel dossier se trouve le bloc de code pour créer des bulles de conversation؟ بحال قبيله باش كتبنا ليكول حسنيه في لقيناها in a bloc apparence. فوالا كيفاه نجي هنايا نكليكي على apparence. و سكراتش هادشي اللي تي انفونتي. قبيله قلنا بانه في الام اي تي، في اللاب ديال الام اي تي، des sélections de moitié. Et ce sont des questions simples بزاف. هي دابا هنايا راه هما كيفون. Et ce sont des questions اللي simples بزاف اللي تقدر تجاوب عليهم كيما تقدر تبروغرامي اي جو بغيتي واي انترفاس بغيتي. دابا ملي سالينا لا فورماسيون ديالنا في سكراتش، بغيت كاع لي زيتيديون ديال ليكول حسنيه يتقيدوا في هاد افريكا كود ويك. وبغيت اي واحد تقيد في افريكا كود ويك يعطي السميه ديالو، الكنيه ديالو، لو كود ديال المسار ديالو، ولو ميل. هانتوما لو نون، برينون، كود مسار، اي لو ميل الريسبونسابل ديال لا كلاس. وبغيت كل ريسبونسابل دو كلاس يجيب لا ليست ديال كاع الدراري اللي بارتيسيباو ولا اللي دخلوا داروا لا فورماسيون ولا اللي شافوا الفيديو وتقيدوا في افريكا كود ويك، ويعطيوهم الاساسيات اللي كاينين في لو كور ديال الروبوتيك. عافاكم.